بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضجت وسائل الإعلام ومواقع التواصل الاجتماعي بإعلان الرئيس التركي رجب طيب أردوغان عن رؤية قرن تركيا لحزب العدالة والتنمية الحاكم المتعلقة بالبرامج والأهداف للجمهورية التركية في 100 عام القادمة. أيضا يعيدنا ذلك إلى ما قاله الصحفي التركي الشهير إبراهيم كاراجول، والذي قال أن القرن 21 هو قرن تركيا، وبشر بذلك وذكر في هذا الأمر الكثير. لمعرفة التفاصيل كونوا معنا حتى النهاية. نبدأ بما قال إبراهيم كاراجول، حيث قال: شكل احتلال أوكرانيا مثالا قاتلا على الانقسام الداخلي والتفكك الاجتماعي، وعلى الطريقة التي سيتم بها جر البلدان الضعيفة إلى الدمار في القرن 21. ويقول: حسنا، هل كان هناك لتركيا سيناريو مماثل لما حدث في أوكرانيا؟ ويقول أيضا: هل كانت هناك خطة لإضعاف وتقزيم تركيا كما في الشرق والغرب والجنوب والشمال وأوروبا وآسيا؟ لا سيما أن تركيا تقع في قلب الاختلافات والصراعات، وموجودة في كل الأطروحات الجيوسياسية تقريبا، من هيكل القوة إلى الطاقة، ومن ممرات الإمداد إلى الموارد، وعند النظر ضمن نطاق واسع على قضايا مثل الإرهاب التقليدي والأمن الداخلي والاستقطاب السياسي، سنرى أنه بالطبع كان هناك تلك الخطة. ومع ذلك فإن البحث عن قوة جديدة أكثر حيوية يجبرنا على تحديدات وتعريفات جديدة. ويتساءل قائلا: هل كان هناك خطة جديدة ومدمرة لتركيا؟ ويتحدث أيضا أن هذا الصراع الذي يحدث بين أوكرانيا وروسيا من جهة، وكذلك أيضا وقوف الولايات المتحدة الأمريكية وأوروبا ضد روسيا والصين، يقول أيضا هذا الصراع سيبتلع البلدان الضعيفة. ويجيب عن هذا السؤال قائلا: إن السعي لإعادة تعريف القوة العالمية وتقاسمها، وفي ظل حروب الموارد والأسواق وحدوث المواجهات بين الشرق والغرب، وحقيقة أن المؤسسات الغربية ستنتهي، وأن الأغلبية الساحقة من العالم لم تعد ترغب في العيش ضمن النظام الغربي والنظام المالي العالمي، سيؤدي ذلك كله إلى حدوث حسابات ومواجهات كبيرة. ينتقل إبراهيم كاراجول قائلا: الإمبراطوريات الجديدة والشعوب الصانعة للتاريخ. الصراع كبير جدا وسيستمر لفترة طويلة، وستتحول تلك البلدان المذكورة إلى أدوات حرب مستهلكة من قبل الإمبراطوريات الجديدة التي استقرت في مركز عالم القرن 21. الشعوب التي صنعت التاريخ تعود، والامتيازات الممنوحة للبلدان الصغيرة بموجب نظام ما بعد الحرب العالمية الثانية تقترب من نهايتها، والحصانة التي توفرها تلك الدول على مقياس الولاء للغرب يتم رفعها، لأن الغرب لم يعد بإمكانه حماية أحد. هناك انتقال من الدول الحضرية والقوميات والدول الصغيرة إلى الأحواض الإقليمية وإلى الإمبراطوريات كونها قوة عظمى. ينتقل كاراجول قائلا: سيتم تقليص حجم تركيا، سيتم إيقاف صعودها، ويشير هنا إلى المؤامرات التي تحاك، ولكنه يقول سيتم رسم خريطة جديدة للعالم وفقا ل3 دول، ويقول أن هذه الدول هي روسيا والصين وتركيا، ويقول أن تركيا فاجأت الولايات المتحدة الأمريكية. فما الذي فاجأها؟ يقول كاراجول أن جميع المخططات الغربية فشلت في ليلة الانقلاب الفاشل في 2016 للإطاحة بالرئيس أردوغان. ويقول كيف تم إحباط خطط اندلاع حرب تركية روسية، وأشار هنا إلى المخططات التي دارت عبر السنوات الماضية. وينهي قائلا: القرن 21 التركي يبدأ، والحرب ستستمر حتى لو توقفت. ستبدأ صراعات جديدة على
حدودهم، وبمرور الوقت ستنتقل إلى الغرب نفسه. ستصبح تركيا أكثر مركزية وستستفيد من كل المواجهات الحاصلة بين الشرق والغرب وتحولها إلى مكاسب جيوسياسية. عندما قلنا تركيا عقلية عليا وتركيا مفاجأة القرن 21 لم نكن نتخلف عن الركب، وكنا نحاول أن نرى خطوة إلى الأمام. من يدري، ربما يبدأ القرن 21 التركي. اللافت للنظر أن هذا المقال كتبه إبراهيم كاراجول في صحيفة ياني شفق بتاريخ 15 مارس 2022. المفاجأة الكبرى أن الرئيس رجب طيب أردوغان أعلن بالأمس عن رؤية قرن تركيا لحزب العدالة والتنمية الحاكم لل100 عام القادمة. جاء ذلك خلال فاعلية أقيمت بالعاصمة أنقرة أكد فيها أردوغان أن من الأهداف الأولى لرؤية قرن تركيا هو إكساب البلاد دستورا جديدا يكون نتاج الإرادة الوطنية، وأردف قائلا: سنرفع قرن تركيا من خلال تلبية تطلعات شبابنا في جميع المجالات، من التكنولوجيا إلى الفن ومن الرياضة إلى البيئة. سنرتقي بقرن تركيا من خلال جعل بلادنا واحدة من أكبر 10 دول في العالم في جميع المجالات السياسية والاقتصادية والتكنولوجية والعسكرية والدبلوماسية. وأشار أردوغان إلى أن قرن تركيا هو قرن استبدال سياسة الهوية بسياسة الوحدة، والاستقطاب بالتكامل، والإنكار بالاحتضان، والهيمنة بالحرية، والكره بالمحبة. وفي الكلمة المطولة التي كشف فيها أردوغان عن رؤية قرن تركيا حدد من خلالها الأهداف والبرامج والمبادئ وخريطة الطريق التي ستواصل بها تركيا المسير في قرنها الجديد بدخولها المئوية الجديدة لتأسيس الجمهورية عام 2023، محددا أسماء جديدة للقرن الجديد تتوافق مع رؤيتها. فقال أن القرن القادم هو قرن القيم، وقرن الاستدامة، وقرن السلام، وقرن الإنتاج، وقرن العلم، وقرن النجاح. وقال أنه سيكون أيضا القرن الرقمي، وقرن الكفاءة، وقرن التنمية، وقرن المستقبل، وقرن الاستقرار، وقرن الرأفة، وقرن الاتصال، وقرن أصحاب الحق وأصحاب القوة. بذلك متابعينا الأعزاء نكون قد استعرضنا معكم تطابق الرؤيتين بين كاراجول والتي تحدث عنها قبل عام، وكذلك أيضا ما أعلنه الرئيس رجب طيب أردوغان في رؤية تركيا للقرن القادم، القرن 21، والذي نأمل ونرجو من الله أن يكون قرن تركيا والعالم الإسلامي بكل اقتدار وامتياز. نسأل الله عز وجل أن يحفظ تركيا ورئيسها وأن يوفقهم دائما لما فيه صالح الإسلام والمسلمين. متابعين الأعزاء، لا تنسوا في الختام أن تسجلوا إعجابكم بالفيديو وأن تشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.